كنا كنعرفوا كريستيانو رونالدو اللي ماشي معروف غير بالانجازات اللي حقق في المسيره الكرويه ديالو، وانما كان معروف حتى بالكور ديالو اللي كان ديما ناشف والمشكل ديما باين، وبزاف منكم كانوا حاطين الكور ديالو كهدف يوصلوا ليه. وما نساوش بان كريستيانو كان كيتريني وكان عزيز على لونطرينمون، يعني كان واخدو بطريقه جديه مقارنه مع لعابه الكره العاديين الاخرين. خديت الوقت ديالي الصراحه وقلبت مزيان على كيف كانت دايره الدايت ديالو وشنو كان كياكل تقريبا كل نهار، وقطعت على بزاف ديال زوبسيون واختاريت انسب اوبسيون اللي كانت سهله باش نحضرها. دونك مشيت تقديت كاع لي زانغريديون، تقديت كاع داكشي اللي خاصني في النهار باش نصاوب الوجبات وحتى السناكات اللي كان كيلو كريستيانو رونالدو. وفي هذا الفيديو هذه غتشوفوني كيفاش غادي ناكل تقريبا دايت ديال كريستيانو لمده 24 ساعه بالسناكات وبالوجبات بيان سور. دونك ما تنساوش ديروا لايك سيبورتو الفيديو باش اذا بغيتو ندير لكم فيديوهات اكثر على لي زاتليت ولا على ناس معروفين ما تنساوش تخليو لي سميتهم في ليسباس كومونتير. دونك الدراري غبرت عليكم صراحه، صافي لونطون ما لحقتش فيديو في يوتيوب. كما كتعرفوا كانت عندي بريباراسيون من بعد حبستها. مرحبا بكم الدراري في فيديو جديد عاوتاني، وهذا الفيديو غتكون سبيسيال بحال اخر فيديو ديال ارنولد. الناس اللي مازال ما شافوش فيديو ديال ارنولد هي غطلع لكم هنايا، دخلوا ليها تفرجوا فيها كنصحكم كاملين. الصراحه طلبتوني بزاف على الفيديو هذه، كان لو شوا ما بين جوج لي فيديو، يا اما ندير نهار كامل ناكل بحال روني كولمان ولا بحال كريستيانو رونالدو. بما ان كريستيانو رونالدو تيقيس بزاف ديال الناس، كيعرفوه بزاف ديال الناس، قلت علاش لا نبدا به دابا وعاد من بعد ندير واحد اخرين سواء روني كولمان ولا شي واحد اخر. خليو لي في اسباس كومونتير بيان سور، انا صافي بليزير على راس العين، حيت دابا حابس البريباراسيون كما كتعرفوا. الظروف ديال الكورونا فيروس كنت كنبريباري وكيتاجلوا لي شو وكيتلغاو، وهذا الشيء خلاني انني ما نضيعش الوقت، ما بقاش نخدم وفي الاخر كلشي كيتضرب في الزيرو كما كتعرفوا. اخي الاحساس هو انك تكون كتبريباري وفيك الجهد وخدام وفي الاخر كيمشي لك الشو في 1 سكوند. داكشي علاش قررت انني غادي ندير الدايت ديال كريستيانو رونالدو. كما كتعرفوا هذا الفطور هذا ماشي فطور ديالي نهائيا، الناس اللي كيعرفوني كيفاش كنفطر كيعرفوا مزيان الوجبات تقريبا اللي كيكونوا ندير في الصباح. دونك هذه الوجبه هذه شنو فيها اليوغورت وفيها لي فروي وفيها القرفه. كاين اوسي تفاحه انا ناكلها، ما مولفش كناكل كاع لي فروي مع الصباح. كاين عصير ديال الاناناس ولا ديال الرمان، وكاين السيريال. يعني هنايا غناخذ هذا مع الحليب بلا لاكتوز. دونك فوالا صراحه لاحظت الحليب اللي لاحظت هو ان الفطور ديال كريستيانو فيه بزاف ديال مشتقات الحليب. الصراحه كانوا عنده هو 3 الفطورات، يعني 3 ديال انواع الفطور كيبقى يبدل بيناتهم، هذا واحد منهم. دونك فوالا غنضرب هذه الوجبه هذه في هذا الفيديو هذا الدراري. غتشوفوا كيفاش كريستيانو رونالدو كياكل وكيدوز النهار ديالو، يعني تقريبا من الصباح اشنو كيدخل في الوجه ديالو من اول وجبه حتى لاخر وجبه ومع السناكات. دونك غتشوفوا معايا الوجبات ديال كريستيانو بالضبط، وغتشوفوا معايا حتى السناكات اللي كان كيدير. الورك اوت اليوم غنتريني رجلين، حيت بما ان كريستيانو كيلعب كره دونك انا غنتريني رجلين، غنحاول نقلب على الورك اوت ديالو اوسي. دونك فوالا الدراري ليتس جو. دابا ساليت الفطور ديالي، ساليت الوجبه الاولى ديال كريستيانو رونالدو ماشي ديالي. غنشوفوا سناكات اخرين وجبات اخرين بيان سور، تبعوا معايا. غالبا غناخذ سناك عاد غنمشي نتريني وغنرجع من لونطرينمون عندي وجبه عاد سناك عاد عشاء. غتشوفوا من بعد كلشي الدراري، غتشوفوا السناكات كيفاش غيكونوا، غتشوفوا الوجبات كيفاش غيكونوا. عرفتوا صافي تكون عندكم معلومه على اي حاجه ما فيها باس، شويه معلومات غادي ندخلوا ان شاء الله. كاينه ودا فيصل، حنا بغينا نعرفوا على الخبر صاحبي، ودوا لينا على الخبر رحم بها وليدي. بدي كنصل الخايب فيصل من هذا المنبر هذا. دونك دابا غنضربوا الانترا ورك اوت. الانترا ورك اوت تاني الناس اللي ما كيعرفوش اتش دي. الدراري بالنسبه للناس اللي مازال ما جربوش برودوي اتش دي كنصحكم بهم، تلقاو اللينك في الديسكريبشن. دخل في اللينك عندنا قياس 10% من الثمن الرسمي ديال الصابس. صراحه هذا ماشي فيه الاي ايس وفيه التورين
وشنو فيه مازال فيه البيك او 2 واحد كومبلكس كيعاون في الاكسجين باش كيدور دغيا، وفيه الماء ديال الكوكو. الناس كما كتعرفوا الماء العادي بيان سير الماء المعدني هذا كيعاون في كيهيدراتي الناس اللي عندهم مشكل كيكرومبيو لهم رجليهم ولا كيكرومبيو الميسكل ديالهم في الخدمه ولا هذا، فهذا كيعاون في الهيدراتاسيون ديال لي ميسكل. عاد زيد عليها كاين سبيكترا اللي هي كتعاون في تنقل الاكسجين. دونك الاكسجين كيولي كيتنقل بسهوله وسط الوركاوت. والصراحه الدليل اللي كتلاحظوا في هذا السوبليمون هذا وهذا هذاك السبيكترا كاين في بزاف، كاين في ملتي فيتامين، كاين في لي بري وركاوت كيديروا بزاف. علاش؟ انا صراحه شنو لاحظت عاد فاش كتكون كتريني الليكس مثلا، كتكون كتريني شي وركاوت صعيب وكتحس براسك سيرتو في الليكس ولا في الظهر كتعيا وكتشدك واحد الدوخه وكتبقى ناعس. هذيك الدوخه ما كتشدكش تاخذ السبيكترا، ماشي بالضروره تاخذوا هذا السيبليمون. كاين السبيكترا الا خديتوها كتلاحظوا بان ديك الدوخه ما كتشدكش وكتلقى راسك بحال قلتي الدم كيدور مزيان ولا الاكسجين كيدور مزيان في المسكل ديالكم. الناس اللي انتريسي عارفين يجيبوا سابليمنتس اتش دي قادره. دونك هذا الشيء كنوجدو معايا غاديه ما غاديش ناخذو دابا نجمع الحوايج كاملين وغادي نخرج باش نمشي للجيم نتلاقى مع الدراري. الدراري دابا جيت الجيم معايا النوب نيميرو 1 النوب نيميرو 2. صراحه كنا باغي نضربوا اليوم الليكس وهاد الجوج نغوش ما بغاوش نضربوا معايا الليكس. ساعه قريتهم اخيرا شريتهم. لا شري زبد الصراحه قال لي ندوقوا بالانترا وركاوت وغادي نديروا معايا الليكس. ما هي ماشي مشكل غنديروا الليكس باش غادي نديروا معاك. حنا غادي لا شوف داكشي اوف كاميرا نقولوا في كاميرا. داكشي اللي اوف كاميرا ماشي على ود هذاك غتفهمنا وحنا غنديروا رجلين. ما داك ماشي بغينا نعطيك انترا وركاوت شنو اللي دابا صافي ما كاينش انترا وركاوت. المهم الدراري دابا غنمشيو نضربوا وركاوت كامل غتشوفوه معنا. ما يكونش حاجه انطونس بزاف حيت تقريبا شي غير سيمانه ونص باش رجعنا وكنت حابس. صراحه الدراري هذا فات برنر انتردي نورمالمون هو ما كيتباعش، هو كيتصاوب في ميريكان ولكن ما كيتباعش في ميريكان. وهذا كيتسمى الاي سي اي، فيهم ميكس ديال الافيدرين مع الكافيين ومع اسبيرين. لا فيه يبان اكسترا تاع صاحبي ولكن هو اصلا كيتسمى الاي سي. المهم هذا الدري قاصح بزاف، الناس اللي مجربينه يعرفوه مزيان. واليوم غنضرب فيه حبه وحده. خدام اوف كورس خدام اصاحبي. I'm hypnotized by you. I can't do what you say. I'm hypnotized by you. Love in my الدراري كما كتشوفوا سينا وركاوت ما كاينش شي وركاوت زعما عجيب غريب اللي فيه شي حاجه جديده، ولكن حاولت غير نصور لكم تقريبا اليوم. حاولت نديروا وركاوت يكون دوميننس في الهامسترينغز حيت الوركاوت اللي فايتين
كنا كنديروا دوميننت في الكواد، يعني الكواد كنا كنخدموا فيهم بزاف ديال التمارين. المره الجايه غندير العكس، وغالبا غنحاول نفلوغي الليك داي حيت ما كنفلوغيوش بزاف، يعني تقريبا تشوف ورك اوت غتشوف لي فيديو ديال كاملين ديما كنكون صورت يا اما تشيست يا اما الباك، وما كنتش كنعطي اهميه للليكس غير حيت صعيب تصور، صعيب تريني الليكس مزيان وتصور ورك اوت او ميم طون، يعني كتختار واحد من جوج، يا اما كتريني مزيان وما كتصورش يا اما كتصور وما ترينيش مزيان. كنحاول القضيه نتعلم ليها باش نبارطاجي معكم التمارين، وسيرتو التمارين اللي كيكونوا فريمون كيديروا فرق، سواء تيكونوا سبيسيال كيعطيو شي جهه بالضبط ضعيفه عند بزاف ديال الناس الى اخره. المهم هادشي غنحاول في الفيديوهات الجايين نخدم عليه اكثر. سيرتو مع كنت قاطع شحال ما صورت كيتنسى عليا نهز الكاميرا ونبقى نصور كلشي بالديتاي الى اخره، ولكن غنحاول. دونك صبروا معايا الدراري بليز في هاد الفيديوهات. دابا غنمشي للدار خصني نطيب الوجبات، تقريبا الربع الثاني وتشوفوا شنو يكون فيه، ما نقول لكمش دابا. المهم تبعوا معايا تشوفوا كلشي. كاين ولا ما كاين هذا بوكس ابتسامه عريضه، وهذا النوب هذا مسكين حزين لانه الله يبارك فيك عنده موريات صغار. غنضربوا بيان سور الدجاج وغنضربوا معاه هذا الكريتشكا كتسمى باكويت بلونغلي. دونك كريستيانو كان كياخذ يا اما الصراحه الباكويت يا اما الروز يا اما كان كياخذ لي بات. دونك بما انا كان عندي الباكويت موجود في الدار مزيتو وطيبتو بلا ما نتقداش حاجه جديده الى اخره. عصير بيان سور يا اما الرمان ولا عصير ديال الاناناس، وشلاضه صغيره بيان سور ناخذوها ميكس ديال الشلايط. تما كاين 4 الانواع ديال هذا. دونك فوالا مازال جيت للاصال مازال ما دوشت، واحد فيه الجوع قصي. انا غنمشي ندوش ونكملوا الوجبات نهار كاملين كيما كان كيدير كريستيانو حاليا، يعني في 2019 2020 هذه هي الدايت ديالو. كيبدل ما بين 3 ديال لي دايت. انا اختاريت غير داكشي اللي تقريبا موجود عندي هنايا ونقدر نلقاه بسهوله. اما كاينين حوايج اخرين انواع اخرين كان كياخذوهم بحال في الصباح كان ممكن يفطر بالجبن وبالهام واحد الفخذ ديال الحلوف. انا اختاريت السيريال واختاريت بيان سور الجبن زعما اليوغورت. راكم شفتوا الفطور ديال الصباح بيان سور. دونك دابا الدراري غنكمل الوجبه هذه، غنمشي ندوش عاد عندي واحد السناك عاد نكمل الوجبات الاخرين. يلاه بيس نشوفكم بعد. What authority? Okay, cool. الوجبه دابا وصلنا لها كما قلت لكم، بحالها بحال الوجبه بحال الوجبه اللي كانت قبل، لا بحال الوجبه الثانيه. دونك شلاضه دجاج ما كياكلش بيان سور كما كناكلو حنايا، زدت شويه كيضربوها 100 غرام في كل وجبه. وهنايا الروز ولا لي بات ولا هادو هما لي سوج الكارب كيعتمد عليهم بزاف في الوجبات وسط النهار. وعصير كما قلت لكم يا اما عصير ديال الليمون، لا عصير ديال الرمان ولا عصير ديال الاناناس. انا جبت الاناناس لانه هو اللي لقيت موجود في السوق. دابا نضرب الوجبه هذه وغادي نساليها وديك الساعات نتلاحوا لاخر سناك عندنا من بعد. دونك دابا الدراري كيما كتشوفوا معنا الوجبه فيها 3 توست ديال بان كومبلي ومعاه اوسي السلامون. دونك كريستيانو كان كيعجبو السلامون ياخذو مع الوجبات ديالو. شفتوا في الوجبات الاخرين كان كيدير يا اما الحوت تقريبا بيض ولا تيكون الحوت ناشف. الحوت البيض كيديروا مع الافوكا والطوست، ولا دار السلامون كيدير غير السلامون وحده والطوست. وكياخذ معاه بيان سور العصير وكان كياخذ التفاحه. دونك فوالا التفاحه ناخذ مع الوجبه هذه الصراحه صدق الاخر. دونك كيما شفتوا كريستيانو الصراحه ما كانش كياكل بزاف، اللي لاحظت انا ما كلتو ما كانتش ثقيله بزاف، يعني كليتها جاتني خفيفه. الكالوريات الصراحه ما كنظنش انه كيفوت 3000 سعره حراريه، وقت 3000 هو الماكسيموم اللي كياكل كريستيانو رونالدو. دونك البليبار الناس فيكم اي واحد فيه 80 كيلو تقريبا 85 كيلو راك كتاكل كتلعب في الكالوريات اللي كياكل كريستيانو رونالدو تقريبا، حيت عنده تقريبا حيت هو عنده نفس الوزن. دونك غالبا تكونوا كتلعبوا في نفس لافاس. دونك هو حلقه كريستيانو رونالدو سالات الدراري. دابا غنضرب هاد المياه ديال بيان سور غنسالي الحلقه. بغيت نقول لكم الا عجبتكم بيان سور هاد الستيل ديال الفيديوهات ما عليكم تخليو لي في تحت في السباس كومونتير، تفاعلوا مع الفيديو بيان سور، ما تنساوش لايك الدراري الناس الجداد. دونك فوالا وكان معكم واحد الماكري ونشوفكم في الفيديو الجاي. يلاه حبيبي.